لا خلوه يسولف لك سالفته وقصيدته باللهجة العراقية عن أهله بالعراق. هذه مرة كنت مسير عند واحد من ربعنا، وجاء رجال ملقوف وجلس يميني أبد جنبي، فدار الحديث عن العراق والعراقيين. قال العراقيين كذا وكذا واذهبوا. أنا كاد أنه كلامه غثا، التفت عليه قلت له تعرف أنا منو؟ قال لي أنت عادل الشاهين. قلت له تدري إني عراقي؟ قال إيه. قال له كاد على طول لما قال إيه أنا عرفت أنه متقصدا، ضربته. عقبه تندمت إني صراحة إني ضربته، وكتبت عقبه هالقصيدة. فأقول هلي بس بالصلاة لله يدنقون، ومثل طبع النخل واقف يموتون. هلي ناعور والناعور دوار، كفاك شرورهم لما يدورون. هلي مثل الرحى من تحكي الحلوق، تعالوا ذوقهم لما يطحنون. هلي صينية تقطر من الأخلاق، إذا مر جارهم خاطر يغارون. هلي مثل التفق لو صار الزماط، بخيت الشافهم مرة يزمطون. هلي كحل المراجل وقت الأطياب، ولكن أصبع بعين.